تخيل معايا كده شاب عنده 19 سنة بس بنى شركة بالاي اي بمليون دولار، بدأها بدولار واحد بس. اسمه اسمه ايرب، معلش عدى معاه الاسم، سوى اسمه صعب شوية، اسمه ايرب. مهم، عمل أداة اسمها ميوزيكافاي بتحول صوتك لأغنية بصوت أي مغني. الفكرة كانت صغيرة، مفيش فريق ضخم، مفيش تمويل، مفيش أي اهتمام من شركات كبيرة، ولكن عمل حاجة بسيطة جدا. حط الأداة دي على تيك توك ويوتيوب وسابها تنتشر بنفسها. الناس بدأت تعمل كفرات أغاني بصوت مشاهير بالاي اي وتنشرها على التيك توك. كل فيديو فيروسي كان بيجيب ناس كتيرة جدا للموقع من غير إعلان واحد مدفوع. الفكرة كانت بسيطة جدا وبدأ بدولار واحد بس عشان يجرب الناس. الأداة دي بجد قدرت إنها تحول حياته 360 درجة، وحياة ناس كتيرة قدرت تستخدمها بعد كده. رفع السعر تدريجيا كل ما الطلب زاد. ايه اللي عمل فرق بقى هنا؟ مش الفكرة كانت معقدة او لا، ما كانش معاه فلوس كتير او لا، لكن الفكرة اللي هو قدر يعملها ان هو قدر ان هو يخلق لنفسه الترند في حد ذاته. اللي عمله هنا ان هو استخدم الاي اي عشان يبني المنتج بسرعة، وساب الكونتنت العضوي اللي هو اليو جي سي يعمل التسويق بدل منه. ده اللي انا كنت بتكلم فيه. يو جي سي مهم جدا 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 في العصر بتاعنا ده وما بعد ذلك كمان. الناس بنفسها صنعت الاف الفيديوهات اللي بتسوق للاداة دي. فكر فيها كده، لو انت مكانه كنت هتعمل نفس الطريقة اللي هو عملها دي، ولا كنت هتتجه للطريقة التقليدية احسن؟ سيب لي رأيك في الكومنتات.